دابا صوفيا في la page عنده تيعجبني، ما كاينش قريب بق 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 كيفاش عباد الله. هذيك في la page عندي انا مسؤولة على داري، ولكن ملي كنمشي ضيفه عند الناس خصني نحترم العتبة ديالهم. ايوا سيدي راك ولد الدار الكبيرة. ايوا ضروري. ايوا صوفيا معنا في الحكيم ياك. شوف انا داكشي غير مثلا واخا يلا سير، ولكن شي حاجة خفيفة. شوف شي حاجة خفيفة، شي حاجة انا ما عنديش شي حاجة صعيبة ما نقدرش، لانه انا كل مركبة سيليكونات. غيمشي تهرب ليا شي بزوله ولا يهبط ليا شي نص كيلو ديال ال filler كي عامر في ال filler وجهي في البيت كل مركبة. حتى السنة الا قلت لي عض في شي حاجة تهرسوا لي ماشي دياولي مركباهم. اخويا تنقولها لك شي حاجة خفيفة، نطيب لك نعجن لك ندير لك مسمنات اتاي مرحبا. شي حاجة خفيفة. طيبتي اليوم كسكسو؟ كليت وساليت. العاب والله العظيم. شكون هي الحاجة مولات les bagues؟ حاجة مولات les bagues ما عرفتش، ولا هضرنا في واتساب قبيلة. كانت راه مرا كبيرة. شوف ولدي راني شيبت راني شارفه. يصحاب لك انا من دوك البنات الصغار يلا 18 عام 19 عام، انا راه قحبت في العهد ديال محمد الخامس الله يرحمه، الحسن الثاني الله يرحمه، وقحبت في عهد. دابا شحال في عمرك صوفيا؟ دابا شوف، دابا بزاف الناس متبعينك، بزاف الناس يعرفوا صوفيا اللي كدير لايفات بجرأه، اللي كتعرى، اللي ولكن ما كيعرفوش صوفيا الانسانة الطيبة اللي دريويشه وداخله سوق راسها وتوقف معاك. يعني شهادة حق هاد السيدة. لا المهم السيدة راه حنا دابا ما بغاش نحسن. منين سالي ال live المرة الجاية منين غتسالي من هادشي ديالك ديال الحسنة هضر معايا كراجل، حسبني راجل. هاد السيدة مشيت عندها حيت انا يمكن انا اول واحد تقدر من الاوائل اللي قادت السمايل المشاهير. انت الاول صراحة الله جات وقفات معايا، جات عندي حتى l'hôtel تتمشي معايا، وقفات معايا راجل. وشحال عندك اختك؟ خلات ضرب واحد مول الطاكسي باش تخنا، خلات لي ضربه، انا هربت في حالتي. واحد انت ماشي هو انا راه انا وجهي مقزدر. اش قلتي ليه؟ اش قلتي ليه؟ قال لي قلتي ليه لا يلا جينا ديك الايام، يلا حتى انا يلا كنت جيت لتركيا وانا نقول ليه زعما غيدينا لواحد البلاصة normalement غيدينا نيشان، وانا نقول ليه يو، وانا نقول ليه هاك 10 ليرة، هو يقول لي زيد لي، قلت ليه لا، قلت ليه انت يو، وبدا كيغوت زعما راه جبتي بينا الدورة كبيرة. وحنا انا l'ancien تنقول جواد شوف راه الزنقة هذه باش الا مشينا هكذا راه غيتبعنا، مشينا هكذا غيتبعنا، ولكن الا رجعنا للور كاين stop ما يقدرش يرجع للور. قلت ليه سير للور انا جاية. وخلاني ضربه صوفيا. bien sûr خرج دم البو. غنعطيك مثال جاوبتي عليه عتقك الله، نعاود نعطيك مثال اخر. ما جاوب. شوف المثل اللي درنا عاد تنوض عاد جذب لنا شطحة جذبه. ما تنعرفش. دوك اللي مركب. هو نديرها انا لي السوتيانات، انا ب deux pièces. بغيتي شو انا معاك زيد. قال لك كلبتنا الهبهبه تخرج السبع من الغابة. هذه راسينا وهي اللي كلبه سينا باينة. الكلبة الهبهبه هي سينا، هي اللي كتقول هبهبه. ايوا جيك الصراحة اخويا مالك؟ يلا زيد. انت الكلبة الهبهبه سينا هي المشطه، الهبهبه هي المشطه والغابه هي القمله. ايوا نوض اختي. مازال ما جاوبتكش. انا قلت لك مازال ما جاوبتش. يلا نعاود لك سؤال اخر بلاتي. يلا سير. ديتك الخلا وقجيتك. ديتيني الخلا. ديتك حتى الخلا وقجيتك. اشنا هي؟ زعما كنكفت. واتسنى والله تهبطني، والله تهبطني، والله تهبطني تندير لك الشوهه. لا حشومه لا. واش جيتك واش غنقجو الفروج؟ هو العطش. يلا نوض طلق الموسيقى. ما قلعتيش. ما عنديش. راه التليفون الاخر دايرة به الاناره زعما كنحس راسي مشهورة. ها انت شوف. زعما كيضربوا فيا الاضواء، حرام. صوفيا عاودنا اول كيفاش تمشيتي لتركيا وبديتي ديك الفكرة ديال les projets زعما. غادي projet. نعاودو بلا قلة ادب، صافي مزيان. يلا. هذا السؤال زوين. يلا. شوف، انا كنت في دبي. ملي كنت في دبي قلت فيها عام و3 شهور، كنت كندير الحوايج الخايبين. شدوني دعاره. شدوني اليوم، بصموني غدا في الليل، déport، صيفطوني للمغرب. مشيت للمغرب، فقدت الامل، كان في عمري 34 عام. كنقول فين غنمشي، فين غنمشي، فين غنمشي؟ قلت ما بانت ليا غير تركيا، قسما بالله العظيم. قلت غنمشي لتركيا، من تما نشوف نحرق ولا ندير شي حاجة ولا نخدم ولا. المهم جيت لتركيا، الشهر الاول كله دعاره، نجيك من الاخر. عافاك، الناس غير كلام جوجي، ما تخسرش الهضره. لا دعاره، انا ماشي ما خسرتش الهضره، لا ما خسرتش الهضره. لا صافي، ما بقاش يخسر صوفيا الهضره، ما بقاش. لا، ولكن دعاره عادي. اه، دعاره عادي. لا، المهم شهر وانا كندير الدعاره وكنجمع الفلوس. كندوز في الشارع كنتلاقى ب متحولين سوريين وحتى مغاربة كبار في عمرهم، حتى هما 34، 35، 36. تنسولهم شحال باش كتخرجوا، تيقولوا لي 500 دولار، 1000 دولار، وانا كنخرج غير 100 دولار، 50 دولار. نجيك من الاخر، سمحوا لي على هذا الاسلوب. قلت عرفتي شنو؟ وانا كنت جامع الفلوس، قلت حتى انا ندير الصدر ونخرج بحالهم. داكشي اللي كاين اخويا، مشيت درت الصدر، خرجت، ارتفعت الاسهم، الله يستر يا ربي، الله يستر. ولكن داك الشيء ما بقاش عجبك. ما بقاش عاجبني، ولكن دابا عاجبني. ما عجبنيش ديك الطريقة اللي كنت متبعه. دابا الحمد لله فاش درتي لا. projet لا. ديالك دابا الحمد لله. وخدامين ولي معاك بزاف projet ات. الناس لا، ولي دايرة projet ات. وبزاف البنات عتقتيهم، يعني كانوا تماكين. الحمد لله، عندي بنات خدامين معايا. نكمل لك، مشيت درت الصدر، ملي درت الصدر بديت كنخرج بالثمن طالع، بديت كنجمع الفلوس، وكنت كندير شي حاجة خايبة في سناب شات والناس متابعيني بزاف. تخيل اكثر هي عز عليهم الشوهه. اه، مو فقت واحد الصباح وانا كنلقى 350 الف متابع في سناب شات. صافي، وانا نقول اذا هادشي اللي خصهم. بديت كندير دوك الفيديوهات، دازت واحد 5 ايام، 6 ايام، وصلت 700، 800 الف في سناب شات. صافي، كنت كناخذ الفلوس مقابل داكشي اللي تندير وكنجمع الفلوس. شنو غادي ندير؟ مشيت درت الشفط، حيدت الكرش والجنب وداكشي درتو في المؤخرة شويه، وانا نقول نمشي ندير Hollywood smile. هنا فين حياتي غتقلب 360 درجه. ملي مشيت درت ال Hollywood smile، تخيل عيطوا لي شي ناس من لندن، قالوا لي عافاك حنا متابعينك في سناب شات، عجبونا سنانك، راه شفناك منين درتيهم ومنين ركبتيهم. قلت لهم مرحبا، منين تجيو غنديكم. انا من طبعي، انت راك عارفني يا جواد اخويا، شي واحد يقول لي وريني شي حاجة كندي حتى للبلاصه. كاينه. انا دوك الناس جبتهم ديتهم حتى للبلاصه، ما عنديش في راسي شي فكرة انني ناخذ مقابل او يدوروا معايا او غير plaisir انساني. ديتهم عند الدكتور ديالي ديال السنان، هما ماشي 180، 360، لانه انا هكذا انا ماشي حياتي تقلبت غير هكذا، حياتي تقلبت كلها دوره دوره كامله. المهم ديتهم عند الطبيب، كانوا اربعة بهم، جاو من لندن، جاو داروا السنان وداروا زراعة الاسنان وداروا الهوليود. بعدا منين جاو هما جابوا لي les parfums، هاد اول حاجة les cadeaux. انا عرفتك عن طريق صاحبتي في اسبانيا، صديقتي. وهيبه، ياك ولا هيبه؟ هيبه. وفي اخبارك يمكن هي هما اللي صيفطوها باش نقول. هما اللي صيفطوها، من بعد جيت انا. هادوك اللي من لندن، راه هما اللي صيفطوها، بالضبط، حيت هادوك تيمشيو لمراكش بزاف، تيسهروا في مراكش وفي ماربيه. المهم بديت كنخرج معاهم، كيتهلاو فيا وداك الشيء. صافي، ديتهم يصاوبوا السنان، سالاو الجمعه. انا الجمعة ديما تنقول لهم غدا راه كاين live في الانستغرام، في سناب شات، داك ال live الخايب، داك الشيء اللي كنت ندير خايب. المهم شنو درت؟ عيط لي الدكتور، قال لي صوفيا لو سمحتي مرين عندي على المكتب. مشيت عنده العياده، مني مشيت هو يعطيني enveloppe، وانا كنت باقي لي شي 2 سوايع ولا 3 سوايع غندير ال live الخايب. عطاني داك l'enveloppe، طلعت في l'ascenseur، فتحته، بقيت مصدومه. بعدا شنو قال لي؟ قال لي هذا ال commission حقك. انا ما كنتش عارفه بانه هنا تركيا كلها خدامين في ال commission. خصكم تعرفوا هنا في تركيا الا داك الطاكسي ياخذ عليك commission، المطعم ياخذ عليك commission، l'hôtel ياخذ عليك commission، تشري الحوايج ياخذ عليك commission، كل شيء بال commission عندهم هنايا، وانا ما كنتش عارفه. صافي كندخل كنفتح داك الجوا، تنقول ويلي ربعه هاد الناس وعطاني هاد ال commission وحلال، ويلي ما يمكنش. ايوا انا يعجبني الحال، وداك المبلغ اللي خديت من عند الدكتور في ذاك الوقت غيعيشني واحد 3 شهور، لانه انا كنت باقا على قد الحال، يعني ذاك المبلغ عيشني 3 شهور 4 شهور براحتي، وما ضربه في لا تماره لا والو، ما دارتش في كاع الحاجة الخايبة. عجبات القضية، جاك الحلال احسن من الحرام. اويلي اش جاب شي لشي اخويا، اويلي جاب شي لشي، اويلي اسمح لي، عمركم تقارنوا الحلال بالحرام. ياك الحرام كنت كنشدهم بالملايين. خص غير الانسان يعرف فين كيف يقلب وكيف يبحث، كاين بزاف ما يدار. جواد اي واحد غتجي فرصة ديال الحلال راه ما غيضيعهاش. صح، يكذب عليك كذاب. انا تنعرف بنات هنا كانوا تيخرجوا هنا في تركيا، une fois جاتهم فرصة ديال الحلال، سواء زواج سواء انهم يخدموا او والله اخويا الا بعدوا على ديك الطريق. صح، انا جاتني فرصة ما صدقتش راسي. الحمد لله دابا خدام مزيان بخير. ونكمل لك يا جواد، دخلت للسناب، الناس كانوا كيتسناو ال live. تخيل كندير يلا كنحط story الاولى 10 دقائق كتكون وصلت 150 200 الف مشاهده. كان عندي سناب خدام غير بداك الشيء، وانا ندخل وانا نقول لهم زعما اش غادي نقول لكم، عمر شي واحد ما قال لي صوفيا نوضي تخدمي، صوفيا هادي. قلت لهم ملي كنتو كتبارطاجيو اللايفات ديالي وانا كندير داك الشيء الخايب، وبارطاجيو اليوم راني وليت خدامه. الا فيكم النفس وعزيز عليكم انايا بارطاجيو لي خدمتي، ما تبارطاجيوش لي داك الشيء الخايب. لا غد لي البنات كلهم بارطاجاو لي في الجروبات السنان ديالي والسنان ديال دوك الربعه اللي في لندن، 5 ديال الناس دايرين السنان. تخيل بارطاجين قبل وبعد، البنات ديال المغرب كامل. عرفتي ديك السيمانة يا خويا جواد، غير السيمانة الاولى يا ربي هادو يعميني دايرة حتى الشمع يا امك، دايرة حتى الشمع. انا راه من القدا باش نقول لك داكشي ديال المشاهير. هادو يعميني اخويا جواد، الى السيمانة الاولى فاتت 20 مليون. الحمد لله، يعني بخير السيمانة الاولى. وانا نقول اخويا فين كنت شحال هادي، فين كنت. وانا خويا دايرة البزازل ما يمكنش لي نحيدهم، لانه صافي الناس عرفوني بصوفيا. دابا واحد السؤال صوفيا، تقدر زعما يجي شي نهار كتحيد البزازل وترجع نوف الانسان العادي؟ لا غادي نرجع الا لاحظت واحد الحاجة، ما كيأنبكش ضميرك، ما تيأنبكش ضميرك ولا بحال واحد القضية. نقول لك تندخل ال live ديالك، انا الناس اللي كندخل، انت راه صديق ديالي وخويا وصاحبي وكل شيء، اختي وصاحبي وكل شيء. يعني بزاف د الحوايج مشاركهم انا وياك. كندخل live تلقى بزاف ديال الدراري الصغار تيدخلوا. واحد النهار درتي live طلع معاك براش، واش انت من الناس اللي كتشجع ديك المثلية ولا ما كيعجبكش الحال ان شي؟ لا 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 ما كنشجعش. هبط عليا شي واحد الا كان كبير وداك الشيء ما عندنا ما نديروا ليه، ولكن الا كانوا صغار لا ما تشجعهمش. يعني انسان ما كتبغيش براش يدخل عندك يتابعك نهائيا؟ لا ابدا، اقل من 18 عام ما بغيتوش، وما بغيتش والدي يخليوه يتابعني ولا يذكر سميتي في الدار. من الاخر جواد خويا، الا عندك الاوديوات ديالي انا مسامح لك، غير فتحهم دابا قدام الناس، الاوديوات اللي كنصيفط لك فيهم وانا كنبكي على الاوديوات، غير فتحهم غير فتحهم اخويا. والله شوف، والله الا مسامح لك غير توريهم للناس. لا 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 ما عاش شوف صوفيا وقت ما تيبكي كيصيفط ليا. لا غير وريهم للناس، غير وريهم الاوديوات. اش تنقول لك على الله وعلى الدين وعلى شحال من حاجة، غير وريهم للناس. صوفيا من الناس اللي وقت ما بكى تيصيفط ليا انا في فيديوهاته اوديوات، يا ربي شي نهار يهديني. والله الا هما عنده والديه وقعت لي شي حاجة، حيت انت واخا تشوفو ضحك، واخا تشوفو تيقل شحال مرة تيقلل العفا، واخا تلقاو تشوفو شحال مرة تيخسر الهضرة. اقسم لكم بالله الا شحال مرة كيدخل عندي الخاص، ما نكذبش عليكم، اقسم لك تيبكي تيقول لك ضاقت بيا خويا جواد. ومن بعدها 4 دقائق ديال سناب ضحك، ولكن هو باش يبين الناس انه راه ما واكلش، ولكن انا اللي كنعرفو مزيان. تيبين لك ضاحك. ما كنبغيش نبين نقطة الضعف ديالي، لانه انا نقطة الضعف ديالي شنو هي؟ هي الدين والقيامه والقبر. هذه نقطة الضعف ديالي. ماشي زعما تنجاملوا. خويا جواد الا قال لك شي واحد صيفط ليه في الخاص، والله خويا الا مسامحك دنيا واخره، غير صيفط لهم الاوديوات، صيفط لهم الفيديوهات، والله الا مسامحك اخويا. شوف لانه انا داك الشيء شوفي بالعكس انا نتصرف صالح. انا شوف انا كنعرفك دابا شي 3 سنين ونص، 3 سنين هكاك. شحال الحوايج بيني وبينك، يعني وقفتي معايا فاش مشى لي السناب، وقفتي معايا بزاف د الحوايج، تندور لك ما كتقولش لي لا، كنت كدور لي ما تقولش لي، ما نقولكش لا، ولكن داك الشيء اللي صيفطتي لي انت بقى عندي. مستحيل. علاش؟ واخا تقول لي قدام الناس انا ما نقدرش، ما نعطينيش خاطري، حيت الا جيت هذاك ال message بينتو الناس تقدر مرة اخرى نعاود نبين واحد حاجة اخرى. اللهم لا، داكشي بيني وبينك. كنتمنى لك من عند الله الهدايه، حيت كما قلتي على فكره نوف صافي اختي، صافي يعني لا شوف بكايه، انا نقول لكم بزاف، وكتشوف شي حاجات ديال الوالدين بالخصوص، شي حاجات الوالدين بالخصوص راه كتبكي، ولكن الا جبدتيها راه شاطه ماطه شاطه ماطه في سبعه الرجال، ما كاين البال انساو البزازل، اما كاين غير داك الطيوطه دوك البزازل كيرجعوا عضلات، وما كاين هي. والله يسخر لك، والله الا زعما عزيز عليا. ودابا شفتي كل شيء الحمد لله. انا حس ليا الشرف طلع عندي في الانستغرام ديالي. انا خويا والله العظيم الميولات ديالك ولا شغلك تيبقى داك الشيء بينك وبين الله. انا كنشوف الانسان الروح اللي كتعامل معايا، الشخص الانسان اللي تتعامل معايا، يعني كل واحد تيخلص الله، ما تيخلصش العبد. صديقي وتنقول قدام العالم دابا 71,000 تيتفرج فيا، صوفيا صديقي واخ ديالي ومساند ديالي بزاف د الحوايج، الله يرحم لك. ما عمرني شفت منك كنت لعيب، وعرج عندي الصمايل فابور bien sûr، غادي راه عندي في ال contrat يا خويا، حتى انا ال compte ديالي officiel. ايوا عاودنا شي قصه وقعت لك ولكن ما تكونش فيها الشوع، الله يستر عليك. لا وتاني نعاود لك دابا على خدمتي موراها مور سنان، حيت السنان منين درتهم كنت يلا درت صدر بشي شهر، والنتيجه ديال الصدر كتبان بعد 6 شهور، والشفط كتبان بعد 6 شهور، ودرت النيف والنيف كيبان بعد 6 شهور. فانا حتى بانت لي النتيجه وانا ندخل سناب شات قلت لهم هاكي كان صدري، هاكي ولا هاكي كانت كرشي، هاكي ولات. الناس ملي كيشوفوا شي مصداقيه كيجيو عندي. فدابا وليت دايره زراعه الشعر، وليت دايره التجميل، وليت دايره اي حاجه كتعلق بالتجميل او الامراض وليت كنديرها دابا في تركيا. عندي شركه كبيره، عندي البنات خدامين، عندي حتى الدراري خدامين معايا الحمد لله. هادشي بالنسبه لخدمتي. دابا شنو قلتي لي غنعاود لك؟ شي حاجه وقعت ليك فيها، المهم ماشي ما فيهاش المسخ، ما فيهاش هضره خايبه، ولكن لا كاب شي حاجه صطافيت هي comique، ما فيهاش تخسر الهضره. صافيت حيت راه بزاف واخا عليك، خليتي ضربوا شي وحده شي واحد شي هزاتكم صطافيت كنتم مقصرين مثلا، ولكن ما فيهاش تخسر الهضره، الناس راه تيعجبهم التعاود. ولكن المشكله انا كلشي داكشي داز عندي خايب، كلشي فيه تخسر الهضره. دابا كنفكر غير شي حاجه فيها شي حاجه زوينه نقيه، ونكذب عليك انا الماضي ديالك كله وسخ بحال دفتر الواسع، واخا تعيا تمسح، واخا تعيا تمسح ما يبيض والو، والله كله وسخ، كله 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 كله. اما منين هاد العامين الاخرانيه نقي، ولكن ما طراو ليا فيه والو، ولكن داكشي اللي داز ويلي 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 ويلي. صوفيا ما عمرك ندمتي على شي حد تعرفتي عليه، شي حد ندمتي تعرفتي عليه؟ واحد ندمت على واحد درت فيه الخير جواد، وانت حاضر، انت حاضر وتكذبني قدام المشاهدين، هو داك المداح الموسخ. صح، كنت معاك ديك الوقيته، كنت معايا، شريت له الحوايج من احسن الزاد بال double وال triple، كريت له الدار، صوبت ليه السنان، صوبت ليه النيف، قطعت ليه البرازيل، قطعت ليه المغرب، جبت ليه فيزا لدبي، وقطعت ليه ال ticket لدبي، انا اللي ديته لدبي، انا اللي جبت ليه فيزا لدبي، انا اللي خلصت ليه l'hôtel ملي كان في المغرب، قال لك تيجريو عليه الناس وما بغاوش يكريو ليه. دابا راه كاين في مراكش. لا دابا راه كاين في دبي. وما خلى ما قال فيا، يوميا كيعاير فيا. على الاقل نسى غير دوك الملايين اللي خسرت عليك، خسرت عليه الملايين الملايين، ما كيجيني لا خويا لا امي لا با لا من العائله، ولكن كعاطفه تعاطفت معاه لانه بحالي وما عنده حد، قلت ندير معاه المزيان. داكشي كامل خرجوا مني يا خويا، كامل كامل كامل، ما خلى ما قال فيا في دبي. دابا هو صحاب لي دبي غدوم ليه، راه دبي شوف راه ما كاينش شي واحد شاد جنسي مشى لدبي وطول. لا شوف ماشي بالنسبه لدبي، حتى بعض، سمحوا لي على هذه الكلمه، حتى بعض البنات اللي مشاو على قبل ديك التجاره الجنسيه راه ما كتطولش، ما يصح الا الصحيح. ما كتطولش في الحلال ولا شفت، نقولوا كاين بعض البنات تيكونوا تيخرجوا الله يحسن العواد، ولكن فاش تطيح الهمزه شي راجل تتشنق عليه، كيف تدخل سوق راسها تتكمش وكتستر راسها في حياتها بداكشي اللي كاين. اما ان زعما كاين، اما ان زعما الانسان يعجبو هذا الشيء ديال الليل ويعجبو هذا الشيء راه ما دايرش، يعني الانسان تيغامر بحياته بالليل، تقدر يموت بكسيده، سكران، مقتول، بزاف د الحوايج. بالضبط، فهذا هو الوحيد اللي انا درت معاه المزيان ورجعوا لي بومزوي، ما نكذبش عليك. شكون هو الشخص اللي في حياتك دار معاك حاجه زوينه ومساندك؟ bien sûr غنعرفوه، راه ديما معاك. اللي مساندني؟ لا، انسان اللي ما عمرك تنسى الجميل ديالو. شي حد كان دار معاك شي جميل صغير، خليني من دابا، شحال هذا من الصغر ديالك، شي حد دار معاك الجميل، شي حاجه زوينه اللي ما عمرك تنساها. كما انا كنت قلت لهم، انا قلت لكم نهار عطاوني السم كنت ربيت اللحية وبحال شوية تفافيت ولا عندي داك الوسواس القهري. عامين وانا في السبيطارات، وكنت غادي مشيت للصالون عندي فاش كنت خدام، ماشي ديالي، خدام عند شي ناس، وهي تجي واحد الراقصه، راقصه كنت عند لها brushing ات وداك الشيء، جات وهي تعنقني تتبكي، قالت لي: جواد، ما كنتش تنتوقع انك تكون في هذه الحاله. جبدت 100 درهم عطاتها ليا، قالت لي: اخويا، هذا الشيء اللي عندي راه صورت 4000 ريال، 100 درهم هكا و100 درهم خليها ليك. هذيك السيدة داك le geste من بعد ربي سهل عليا والحمد لله ما كنساهاش. يعني كنتفكر ديك السيدة دارت معايا ديك، واخا وقعوا عليا بزاف د الحوايج، mais هاد le geste هذا بالخصوص اللي في واحد الفترة صعيبة بزاف انني حماق، جاني وسواس القهري، فهمتيني، ودارت معايا هاد le geste ما عمرني نسيتها. انا بالنسبة لي الناس اللي وقفوا معايا في حياتي كاملة هما خواتاتي، جوج بنات. أحسن. كانوا كي لا، هادو خواتاتي، كاين واحد الدري دابا نهضر عليه. خواتاتي كانوا كيبيعوا الذهب ديالهم وكيصرفوا عليا، جوج خواتاتي مزوجات. يعني تخبيه. اه، كيبيعوا الذهب ويبيعوا ولا عندهم الفلوس عطوهم لي، كانوا كيبيعوا ذهبهم باش كنسافر باش ندبر على خدامي. وبالنسبة للدراري، الواحد اللي ممكن انا ما غاديش نقول تنتي دير شي حاجة على ودي هو حموده. Bien sûr. كان كيطراو لي المشكل يجيب لي التليفون. منين طرا لي المشكل في مراكش، راك عارف. كلشي بعيني شفنا في جاب لي التليفون. منين طرا لي المشكل في كازا، هو كان قبل ما يصبح صبح كان حدايا. ملي كيبغي شي فلوس كان كيعطيني. من غير حموده الصراحة حتى شي واحد ما وقف معايا، يعني من الاجانب من غير حموده هو اللي وقف معايا، من حيت كنعرفوا دابا شي 16 عام ولا 19 ولا ما بقيتش عاقلة ولا 15. دابا شحال عمرك الحقيقي يا صوفيا؟ في عمري دابا في هذا الشهر 27 في شهر 4 غنكمل 37 عام. شارف يا اخ، شارف يا اختي. اسمح لي، ها ها، الحمد لله ونشكره، شرفت. دابا شوف شعرك. انا واش قراتي؟ وها انت، واش ندير لك الزراعه؟ هذه هي الفرصه. لا، راه وفين الطياره؟ راه قلت لك بغيت نجي ندير الزراعة والسنان، راه بجوج بغيت نديرها. الفضاء وهي تصيفطك لعندنا. السنان هي علام. صوفيا، اسمح لي على الاسئلة ولكن لا، غير سول، غير سول. بزاف الناس، بزاف الناس بغا يتعرفوا عليك اكثر. سينا، انا موافقه. دابا انت امنيتك، كنت واحد المرة شفناك في واحد l'interview تبكي كتقول بغيت نشوف بابا، ياك؟ اه، غير با مسكين. يعني زعما لا تحت لك الفرصة انك تشوف باباك، يعني تقدر ترجع داك صوفيا الراجل نوفل الانسان العادي؟ الشيء اقسم بالله وعيد. سواء قال لك الانسان قال لك باباك سامح عليك ورضى عليك وداك الشيء، تعاود ترجع نوفل انسان طبيعي، ولا ترجع تقولي لا انا؟ الا قال لي با حاليا اجي وحيد داك الشيء واجي، انا مسامحك. غدا تلقاني في clinique محيده البزازل، نكذب عليك؟ ترجع انسان عادي، تنسى الماضي. إيه، ارضاء لابي فقط، ماشي ارضاء للناس، لان الناس والله ما تيهموني. ارضاء لابيك والله سبحانه وتعالى بجوج. الله كنرضيه انا حاليا، كنرضي الله، واخا عارفه انا دايرة هذا الشيء، ولكن كاين بزاف د الحوايج كنديرهم باش كنرضي الله. الحمد لله. يا رب غير يتقبل مني، ولكن ما كرهتش انا نرضي حتى بابا. زعما الا قال لي با حيد واجي انا راضي عليك، ويلي ويلي ويلي. وزعما واحد القضيه، ولا تدخلوا الناس، هاد الناس اللي كيشوفوا فينا 78,000، الا تدخلوا، تقدر تكونوا جيرانكم، ناس يتفرجوا فينا. هذا علاش لا يمشيو؟ يدخلوا بينك وبين باك، وباك يتصل بك ولا يهضر معاك، ولا اختك تقول لك راه بابا. يا ريت يا ريت. الله يجازيكم بالخير. دابا انتم 90,000 80,000. على فكرة انا من امزورن، واحد المدينة صغيرة حدا الحسيمه، وانا ماشي ساكنة بديك امزورن، ساكن في واحد الدوار في العروبية قريب الامزورن. انا انتم سمعتوا فين كاين. الله يجازيكم بالخير الناس اللي تبارك الله 80,800. نشوفوا كيف نديروا نصالحوا صوفيا، نديو عند با باش يرجع لنا نوفل، باش يتزوج، يدير وليدات ويرجع يخدم داكشي ديال التجميل، ولكن يرجع نوفل راجل، ما بقاش نوفل الو ماما ديال. لا والله ما كرهت، والله ما كرهت. زعما الا كان شي وناس هنايا باغيين يديروا الخير ويمشيو عند با ويتوسطوا ليا، يا ريت اخويا. نكذب عليك؟ بالخير لقيتك باش من غدا انا غنكون في السبيطار. دابا من هنايا حتى سميتو حتى الصحافة اللي كتفرج فينا مع شوف تي في ديما كتابعنا، شي contact اللي نصلحوا صوفيا، الله يجازيكم بالخير. آه والله العظيم انا شتي دابا يقولوا لي واخا دابا العيادات مسدودة ولا تنعيط للطبيب ديالي نقول له انا جاي نحيدهم. قال لك الناس سميتو الدوار. دوار اعكيا. اعكيا. الله يجازيكم بالخير. دابا قرب شهر رمضان، يا ريت نشوفوا صوفيا ولا نوفل حيد الشعر، حيد الحجبان، حيد الصدر، عرفتي بغيت تشوفوا نوفل مشرمل، انا نقول لكم. يا ريت اخويا والله. بعد التشويكه كتاثر فيك هاد الهضرة صوفيا، ياك؟ كتضرك ياك؟ شويه. ايوا خويا ان شاء الله يا ربي دعيو معاه كلكم، الله يجازيكم بالخير. انا خويا عزيز عليا وتنحترمو صراحه، الله ماشي فيه حتى شي كلمة العيب، هو صليت فم ولا جبتيه، ولكن طيب وحنين ودموع على عينيه. ندعيو معنا الاب ديالو يسمع هذا النداء. دابا حنا درنا النداء. نداء، والله يا ريت اخويا. ولا شي ناس يكونوا نحاولوا نصلحوا صوفيا مع الاب ديالها باش يرجع نوفل ويرجع انسان، ونشوفوا تا هو بوليداتو يتزوج. حين نشوف حين الماضي، اي واحد تيكون عنده واحد الماضي، ولكن الانسان فاش تجيك هذه القضيه، الانسان يتزوج ويدير وليداتو، وتشوف نوفل تا هو تسمع بابا، تتمنى من الله. انا اصلا عرفتي بتحس بواحد الاحساس راه ما كاينش. نولي انا اب، نبقى ديك ما تبقاش الو ماما، الو بابا، اجي مهدي نزار دز من هنا. بالخير الا ما دعيو معاه، الله يرحم لكم الوالدين. 83 الف كتفرج. امين اخويا. واخا شوف، وعلى فكرة صوفيا راهي كتضحك، هي تلقاها كتبغي تنسي الهم، كتبغي تنسي بزاف د الحوايج، حيت واحد ما لقاها كيف بغا. حنا كنا بشر وكنا كنخطئوا ولكن فاش الانسان تيوسد المخدة كتلقى واحد الانسان اللي واكل الدق، تيراجع ذاته، تيرجع بزاف د الحوايج، حيت تقول واش تقدر نعيش ولا تقدر ما نعيش، تقدر نصبح غدا ولا ما تقدر. ولكن الانسان اللي تيبقى فيه الحال هو ان تيقول تقدر غدا نفيق ونلقى راسي كيف نتلاقى مع الله سبحانه وتعالى. هذيك هي اللي كتخلع اي واحد. والله العظيم اقسم بالله. الله يجازيكم بالخير، الله يرحم لكم الوالدين، الله يكبر بكم. هذا نداء من جواد قنانه. صوفيا طلع عندي خويا وعز عليا، الا لقيتو كيفاش شي contact. صوفيا راه غيقادروا، راه كاينين ناس كبار الا مشاو عند با والله حتى يسمع هضرتهم، راه با حتى هو بحالي مسكين، حتى هو حنين. انا دابا كنعيط لك كيقطع، ما كيبغيوش يهضروا معايا. الشيء انا كيمشيو الناس الكبار اللي كاينين في الدوار ولا اللي كاينين في ديك امزورن ويمشيو عند با الحانوت، با راه معروف، با هو ال fournisseur ديال شي حاجة ملي كيجي سيدنا الحسيمه، با هو اللي كي fournir ليهم داك الشيء اللي كيحتاجوا، هو ال fournisseur ديال قرية SOS. يعني با راه معروف، راه معروف لاباس عليه. يعني الا مشيو عنده غير les magasins ديالو اللي كاينين في امزورن، يمشيو عنده الحانوت ويهضروا مع اجي يا سيدي نهضروا معاك، وغيقولوا شنو كاين شنو كاين شنو كاين، ويهزوهم التليفون كاع ويعيطوا لي من عنده ونهضر معاهم، نسمع هضرت، يقول يا ولدي غير حيد داك الشيء اجي انا راضي عليك. والله اخويا ما نكذب عليك، الا غير تفوت هادشي تلقاني في الحسيمه. يا ربي من فمنا الله سبحانه وتعالى وهاد العواشر المباركة كنتمناو من الله يوصل هذا ال message. يا ربي امين اخويا. وراك عزيز عليا، سواء نوفل سواء صوفيا. انا راه مرة تنقول لك خويا مرة اختي، مع شوف كيهرب ليا كيتفاقموا ليا فاهم. وشوفوا بالنسبة للتجميل، بالنسبة لداك الشيء راه هنا تنبصم عليها، يعني كيوقف معاك واخا بعض الخطرات بعض الخطرات يكونوا شوف بزاف الناس تتصيفط وماشي كلشي كيتقرا، تيقول لك لا فلان كثر عليا ولا فلان، راه الانسان كيكون مضغوط، تيكون طالع ليه الدم، بالخطرات تيجاوب جواب ناقص، ولكن عذروا الناس. اقسم بالله الا عندي دابا حاليا عندي 6 البنات، تخيل دوك 6 البنات وقتاش ما فاقوا مع الصباح كيجيو. قال لك توفيق اياد ان شاء الله غادي نقضي لكم الغرض ان شاء الله، الله يستر عليك. والله الله اخويا الله يرحم لك الوالدين ودير هادي رجع، حتى انت غيكون عندك الاجر مع سيدي ربي. انا قسما بالله اقسم بالله الشيب يقول لي انا راضي عليك ولدي، اقسم بالله خويا جواد ما نفكر لا في هاد الناس ولا في اي واحد، نفكر في با، لانه هو اللي بقى لي امي الله يرحمها ما كنعقلش عليها. واش انا امي ما كنعقلش عليها ويموت ليا با وما نشوفوش؟ راه هذا هو العذاب، هذا هو العذاب. تخيل باك ميت وما غاتمشيش تشوفو. صح. اي والله يستر الا سبقنا، انا حنا ان شاء الله حنا نسبقوا كاع ان شاء الله. دابا كاع الناس تدعمك ان شاء الله ربي يهديك ويتوب وفي ليلة الجمعة ما تعرف راه الابواب ديال الدعاء دابا. وحنا دابا حنا شوف في ليلة الجمعة وراه قربات 12 اللي ما عرفنا عند من، راه تبارك الله 84000 كيتفرجوا فينا الدراري الصغار الشراف اللي باقيين جو اللي نيه وحده اللي دعوتهم مقبولة ما عرفتي عند من. الزو يجيكم الله يجازيكم بالخير، دعوا هذا السيد يضيع عليه الوالد ديالو ورجع لنا نوفل بينا نوفل، وديك الساعة طلعت تعاطى ماشي مشكل نوفل صوفيا. واخا نتعاطى تكون زوينة، ديك الساعة نولي نحترم راسي، وديك الساعة بتولي داير عندك مراة ديالك ووليد. دابا تخيل عندك وليده صوفيا ولا بنيه كيف بتحس؟ ويلي غنعيشهم ملوك حدايا الحنان. اويلي على ماما، وتجيب باك عندك ومرات تمشي عند باك وتمشي عند اختك وتمشي. والله العظيم والله العظيم كلشي عند الله قريب. حيت دابا خويا ما نكذبش عليك، بالنسبة للامكانيات عندي نحمد الله ونشكره، ولكن شتي دوك الامكانيات واخا عندي ما مستمتعاش بهم. كاين واحد النقص. هو هذا العائلة. مثلا خواتاتي OK معايا بخير الحمد لله وديما اتصال كاميرا وهذه، ولكن راه الاب ملي كاين شحال هادي با ملي كيهضر كيتزعزع فيا النص. دابا انا بغيت غير يزعزع فيا داك النص، ما لقيتوش. بغيت غير يجي يحبسني، اجي يحبسني، انا موافقة غير يحبسني، ولكن الله غالب. ان شاء الله يكون خير. والله شوف سبحان الله العظيم، يعني هذا ال live جابوا الله في ليلة الجمعة. ايوا شتي، ليلة الجمعة ان شاء الله غدا داك غدا. ايوا ليلة الجمعة هي فضيحة مجموعة. والله يعطيك فضيحة الجمعة والناس مجموعة هي هذه. لا لا، شوف ان شاء الله باذن الله، والله العظيم. شوف انا مرضي الوالدين وربي تيلاقي ديما مع ناس مزيانين، والله ربي ما يخيبك. شي منين ناوي انت، ناوي انك انت ترجع انسان اللي هو نوفل، وحق الله العظيم ربي تيسهل عليك وعيلاقيك مع باك وعنتلاقى معك انا. عرفتي ما نكذبش عليك، غنجيب احسن cadeau، نجيب الدفوع من مراكش حتى امزورن، ياك؟ امزورن بالتقه المراكشيه. غير هو جواد لمن غدير الميك اب، واش ليا ولا ليها؟ لا ديك الساعة ما بقى الميك اب، ديك الساعة نحيد لك الميك اب ما كاينش. شوف ديك الساعة التشويكه ما كاينش، بيدير غرزه هنا وبيدير غرزه هنا، كاين ما عندك شي تقبه ويتسدى هنا وهنا هنا. شوف هنا هو راه تقابي هما يا خويا جواد، راه ما نسد. لا شوف جواد، شوف اقسم بالله، شوف انا عندي بعد التفكير او ما نعرفش يقولوا ليها. تخيل الانستغرام ديالي رجعتو نوفل موسى، سناب شات رجعتو نوفل، ومول البارح قلت للسيد اللي عندي اللي مكلف ليا بالشركة، قلت ليه رجع لي حتى الفيسبوك نوفل. قال لي علاش؟ قلت له انا بغيت نوفل. قلت له سبحان الله مقتنعة بنوفل اكثر من صوفيا. هو صوفيا اسم الشهرة، ولكن كنعتز بسميتي اللي هي نوفل، هي اللي صوفيا الصراحة هي باش طهروك. وكان غطهروني حتى نمشي بلاصة اخرى والله، وخلاوني راجل. والله ان شاء الله ربي تيسهل. شوف انت شتي تصاوري ملي كنت ياك، وري الناس ملي كنتي زوفري، كنتي داير التشويكه. ويلي ملي كنت راجل يا خويا، نوريك ويلي ويلي يا خويا، ويلي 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 ويلي. وكنتي على فكرة واحد التصويره تصورتها قدام الصالون عندي، كندخل عندي شي بنات قادو، انت ما دخلتيش. شحال هادي؟ ايامات الحرب والقتال. تسنى نشوف لك التصاور ملي كنت.